السلام عليكم، اهلا بكم في قناة مانو للهاند ميد والكروشيه. النهارده هشرح لكم طريقة عمل ايس كاب رجالي بغرزة الضفيرة الثنائية. انا هوضحها لكم بالتفصيل، بس ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل عدد ناس اكبر. ودلوقتي هبدأ اشرح لكم طريقة عمل الايس كاب. ايس كاب رجالي بغرزة الضفيرة الثنائية. بالنسبة لغرزة الضفيرة الثنائية دي انا شرحتها لكم بالتفصيل، هسيب لكم لينك الشرح بتاعها في الوصف اسفل الفيديو. علشان اعمل الايس كاب ده، بالنسبة للادوات، الاول انا هستخدم خيط صوف، هستخدم حوالي 100 جرام من خيط الصوف، وهستخدم معاه ابرة مقاس 6 ملم وابرة تنظيف ومقص. بداية كده عشان اعمل ايس كاب ده هحتاج مقاسين. المقاس الاولاني وهو مقاس دوران الراس اللي احنا هنعمله الايس كاب، وانا بالنسبة لي مقاس دوران الراس 56 سنتي. تمام. المقاس التاني بقى ارتفاع الايس كاب، وارتفاع الايس كاب 25 سنتيمتر مربع. اوكي، يبقى الارتفاع الايس كاب 25 ومقاس دوران الراس 56 سنتي. علشان اعمل الايس كاب ده هنبتدي من فين؟ هنبتدي من الاسفل الايس كاب او هنبتدي من تحت. هيبقى عبارة عن هنعمل زي اطار كده. الاطار ده هنعمله ازاي؟ هرتفع ب10 غرزة سلسلة كده، اعمل عقدة البداية. تمام. و10 غرزة سلسلة، دي 1 2 دي كده 3 4 5 6 7 8 9 10. انا كده عملت 10 غرزة سلسلة، باخد لفة على الابرة، بسيب غرزة التانية، بدخل في التالتة، بعمل فوقيها غرزة عمود بلفة، والغرزة اللي بعدها غرزة عمود بلفة. هشتغل فوق كل غرزة تقابلني غرزة عمود بلفة لحد ما بوصل لنهاية السطر. انا كده وصلت لنهاية السطر، فوق كل غرزة عمود بلفة. الخطوة اللي بعد كده هعمل ايه؟ هرتفع ب2 سلسلة، هلف القطعة كده بالشكل ده، هشتغل فوق كل غرزة عمود بلفة في الحلقة الخلفية بالشكل ده. فوق كل غرزة بدخل في الحلقة الخلفية، بعمل فوقيها غرزة عمود بلفة، الحلقة الخلفية، وبعمل غرزة عمود بلفة بالشكل ده. فوق كل غرزة تقابلني غرزة عمود بلفة في الحلقة الخلفية من الغرزة. انا كده وصلت فوق كل غرزة عمود بلفة في الحلقة الخلفية اللي من الغرزة. الخطوة اللي بعد كده برتفع بالاسطر فوق كل غرزة عمود بلفة في الحلقة الخلفية من الغرزة لحد ما بنوصل لمقاس دوران الراس اللي هو 56 سنتيمتر. ده بالنسبة لي تمام. طبعا انت بالنسبة لك على حسب المقاس اللي انت بتشتغل عليه، بناء عليه بتقدري تقدري المقاس بتاعك، وبترتفع بالاسطر على حسب المقاس اللي انت بتشتغلي عليه. تمام. فهرتفع لحد ما بوصل لمقاس 56 سنتي فوق كل غرزة عمود بلفة في الحلقة الخلفية. بعد كده هنرجع مع بعض نكمل. انا كده وصلت بالاسطر فوق كل غرزة عمود بلفة في الحلقة الخلفية كده زي ما وضحت لك. الخطوة اللي بعد كده هنجي ان احنا نعمل ايه؟ نقفل الجزء بتاعنا كده بالشكل ده. علشان اقفل القطعتين دول بعمل ايه؟ تمام. بروح بدخل هنا الغرزة والغرزة المقابلة ليها كده بالشكل ده، واروح عاملة ايه؟ عاملة غرزة حشو. ادي الغرزة والغرزة المقابلة ليها، واقفل بغرزة حشو، الغرزة والغرزة المقابلة ليها وغرزة حشو، بنفس الطريقة فوق كل غرزة وغرزة المقابلة ليها وغرزة حشو لحد ما بنوصل لفين؟ لحد ما بنوصل لنهاية القطعة بتاعتنا بالشكل ده. تمام. طيب انا كده وصلت وقفلت الجزء بتاعنا. هلف القطعة كده بالشكل ده. هنبدأ دلوقتي نكون غرزة الضفيرة. طيب هنكون غرزة الضفيرة الثنائية ازاي؟ هرتفع ب2 سلسلة بالشكل ده، باخد لفتين على الابرة، بسيب ادي غرزة، بدخل في بسيب غرزتين، ادي غرزة التانية، بدخل في التالتة، هعمل فوقيها غرزة عمود بلفة، عمود بلفتين. تمام. واخد لفتين على الابرة وادخل في الغرزة اللي بعدها على طول، واعمل فوقيها غرزة عمود بلفتين بالشكل ده. تمام. طيب الخطوة اللي بعد كده هعمل ايه؟ باخد لفتين على الابرة، بروح ارجع اعمل في مش انا سبت غرزتين، بدخل في اول غرزة بس من ظهر الغرزة كده، من ظهر الغرز اللي انا اشتغلتها بالشكل ده.
تمام. ادي غرزة عمود بلفتين، وباخد لفتين، ومن ظهر الغرزة برضو غرزة عمود بلفتين. بكرر الخطوة دي كمان. ادي كده عملت اساس غرزة الضفيرة. باخد لفتين على الابرة، بسيب غرزة التانية، بدخل في التالتة، بعمل فوقيها غرزة عمود بلفتين. تمام. برضو الغرزة اللي بعدها غرزة عمود بلفتين. تمام. وبرجع اعمل في الغرزتين اللي انا سبتهم، باخد لفتين كده بالشكل ده، وبرجع اعمل ادي اول غرزة سبتها بعمل فوقيها غرزة عمود بلفتين، وباخد لفتين كمان، وادي الغرزة التانية اللي انا سبتها برضو غرزة عمود بلفتين بالشكل ده. بكرر نفس الخطوة لحد ما بوصل لنهاية السطر، بسيب غرزتين، بدخل في اللي بعدهم بعمل فوقيها غرزتين عمود بلفتين. هكمل لحد ما هوصل لنهاية السطر، وبعد كده هرجع اوضح لك هكمل الايس كاب بتاعي ازاي. انا كده وصلت لنهاية السطر من غرزة الضفيرة. الخطوة اللي بعد كده هبدأ ان انا اعمل ايه، هرتفع ب2 سلسلة بالشكل ده. بشتغل فوق كل غرزة غرزة بريد امامي، فوق كل غرزة من الغرز اللي عندي غرزة بريد امامي. تمام. عادي جدا بالشكل ده لحد ما بوصل لنهاية السطر. وفي نهاية السطر برتفع ب2 سلسلة، بكرر نفس السطر الاولاني ان انا بسيب غرزتين، بدخل في التالتة والرابعة، بعمل فوقيهم غرزة بريد امامي، وارجع اعمل غرزة بريد امامي بالعمود بلفتين من غرزة الضفيرة. طبعا انا شرحتها لكم بالتفصيل، فهكمل لنهاية السطر وهرتفع بالاسطر من غرزة الضفيرة لحد ما بوصل لطول الايس كاب اللي انا محتاجاه. انا كده ارتفعت بالاسطر. هنعمل مع بعض اخر سطر. السطر ده اللي انا اشتغلته كان فوق كل غرزة غرزة بريد عمود بلفة في بريد امامي. تمام. هنبدأ نكون كمان غرزة الضفيرة. هرتفع ب2 سلسلة، باخد لفتين على الابرة، بسيب غرزة التانية، بدخل في التالتة، بعمل فوقيها غرزة عمود بلفة بريد امامي كده، عمود بلفتين كده، وباخد لفتين على الابرة، وبدخل كده بعمل برضو بريد امامي. تمام. والخطوة اللي بعد كده بعمل ايه، برتفع، باخد لفتين على الابرة، وباجي من ظهر الغرزة. تمام. من ظهر الغرزتين كده زي ما انت شايفة اهو. تمام. وبعمل فوقيها ادي اول غرزة بدخل فيها بعمل بريد امامي، وباخد لفتين، والغرزة التانية برضو بريد امامي. تمام. ادي كده كونت اول غرزة ضفيرة. بكرر الخطوة دي لحد ما بوصل لنهاية السطر. انا حبيت اوضح لكم بس اخر سطر بنشتغله ازاي. بنوصل لكده باخد لفتين، بسيب غرزة التانية، بدخل في التالتة، بعمل ايه، بريد امامي، والغرزة اللي بعدها برضو بريد امامي. تمام. وباخد لفتين وبدخل في الغرزتين اللي بعد كده برضو بريد امامي. هكمل لحد ما بوصل لنهاية السطر، وهنرجع مع بعض نقفل الايس كاب بتاعنا. انا كده وصلت لنهاية السطر زي ما وضحتلك ازاي. خلاص كده والارتفاع النهائي كده اشتغلنا غرزة الضفيرة. الخطوة اللي بعد كده هبتدي ان انا اقص الخيط. تمام. هشد الخيط بتاعي، هعمل غرزة سلسلة اللي هي غرزة الامان، وهشد الخيط بتاعي، هبتدي ان انا امرره في ابرة التنظيف، ونقفل الايس كاب بتاعنا. هنقفله ازاي الايس كاب بتاعنا؟ بنبدأ ان احنا نتفادى الفراغ ده هنتفاداه ازاي؟ باجي كده في طرف الغرز من فوق، بمرر ابرة التنظيف بتاعتي كده الخيط بالشكل ده زي ما انت شايفة. كده وصلت للبداية. الخطوة اللي بعد كده ان انا الخيط ده ببدأ ان انا اعمل ايه، بشد، بتفادى الفراغ ده. فعشان اتفادى الفراغ ده ابدأ ان انا اشد كده جامد، فبشد كده علشان اتفادى الفراغ ده بالشكل ده زي ما انت شايفة كده. تمام. الخطوة اللي بعد كده بعد ما قفلنا الجزء بتاعنا او الفراغ بتاعنا، بنبدأ ان احنا برضو بإبرة التنظيف وباقي الخيط بتاعنا نتفاداه اكتر او نقفلها اكتر. هنقفلها ازاي؟
باجي كده اهو بمررها كده بالشكل ده كذا خطوة. تمام، نشدها برضو. اوكي، وبعد كده ببدأ اعمل ايه اهو كده من داخل الايس كاب، وبنقص الخيط بتاعنا. الشكل النهائي للايس كاب بتاعي بقى بالشكل ده. طريقته سهله وبسيطه جدا جدا، يعني انت لو عارفه تعملي غرزه الضفيره بكل سهوله هتقدري تعملي الايس كاب ده. تمام، وده الشكل النهائي للايس كاب. وكده بقى انتهيت من طريقه عمل ايس كاب رجالي بغرزه الضفيره الثنائيه. ودلوقتي وصلنا مع بعض لنهاية الفيديو، اتمنى تكونوا استفدتوا وقدرت اشرح لكم طريقة عمل ايس كاب بطريقة سهلة وبسيطة. لو عندك اي ملحوظة او استفسار تقدري تسيبي كومنت اسفل الفيديو او على صفحتنا على الفيسبوك، هتلاقي لينك موجود في الوصف اسفل الفيديو. ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وتقدروا تتابعونا على الويب سايت بتاعنا او على صفحتنا على الفيسبوك وتويتر وانستجرام، هتلاقي لينكات موجودة في الوصف اسفل الفيديو. اشوفكم على خير في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا اله الا الله.